زبائن مركز وشركة الوسام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقدم لكم أجهزة الفوكس ويل ال GT 80 اللي موجودة حصريا لدى الوكيل الرسمي والحصري لشركة فوكس ويل في العراق، مركز وشركة الوسام في العراق، لبيع أجهزة تشخيص أعطال السيارات. لطلب هذه الأجهزة اتصلوا بالرقم 07705652865 مركز الوسام، أو اتصلوا برقمنا الثاني كورك 07507042309. طبعا أجهزة الفوكس ويل أجهزة شاملة راقية الصنع بنظام.